بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلم ونعلمه واجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. الحج موسم من مواسم الآخرة. هذا الموسم المبارك فرصة عظيمة للإقبال على الله، لأن الله جمع في هذه العبادة عبادات كثيرة جدا، بل إنه يتحقق في هذا الموسم جميع أركان الإسلام الخمسة: التوحيد والصلاة والحج والزكاة والصيام. هذه العبادة الجليلة المباركة أيها الكرام أيضا فرصة لحط الخطايا. الحج يهدم ما قبله، وقال: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. ورد في فضائل يوم عرفة إنه يوم المغفرة. أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم حتى لو كانت ذنوبهم عدد رمال عالج. أفيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم فيه. يغفر الله للحجاج. أيضا الحج من أفضل الأعمال بعد الإيمان وبعد الصلاة. يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ شوف ما أحلى هذا السؤال. يمكن الواحد منا قد بلغ 70 سنة ما فكر فيه أصلا. يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال: إيمان بالله. ثم أي؟ قال: الصلاة على وقتها. ثم أي؟ قال: حج مبرور. فيها 3 روايات: بر الوالدين، مرة قال الجهاد، مرة قال الحج المبرور. ولهذا الجهاد، الحج جهاد عظيم. قال: جهاد كنا للنساء لا قتال فيه، الحج والعمرة. وإذا تصورنا هذا أيها الكرام، إن الحج من أفضل الأعمال بعد الإيمان والصلاة. أيضا الوقفة الثالثة والرابعة للإنسان ذكريات جميلة، ويتذكر في الحج مواقف جليلة وعظيمة. يتذكر الإنسان في الحج هذه العبادة حتى تؤديها بروحانية، لابد تتذكر هذه الأشياء. فأذكر لكم 4. أولها يتذكر إخلاص إبراهيم توحيده. هذا الرجل اللي بنى هذا البيت أول أمر وجه له لما أمر ببناء البيت: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي. أمر بالإخلاص. أنت الآن حاج أو معتمر، تتذكر إخلاص إبراهيم توحيده. شوف، أول أمر وجه له قبل بناء البيت: لا تشرك بي شيئا، وطهر بيتي من الشرك، من البدع، من الضلالات، من الخرافات. طهر هذا البيت حتى يكون طاهر. أيضا التوحيد هذا أيها الكرام إذا أشرك الإنسان فيه في الحج، لابد إن الحاج قبل ما يحج يطهر قلبه من الشرك. كما أنك إذا جيت تصلي تطهر، فتطهر ظاهرك بالماء وتطهر باطنك بنهاية الوضوء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. فيتطهر. فالحاج يتطهر، لأن العبادة إذا لم يكن فيها إخلاص وتوحيد مردودة على صاحبها.
أنا أغنى الأغنياء عن الشرك. الإخلاص نعمة عظيمة ينعم الله عليه الإنسان بها، فتكون صلاتك ونسكك ومحياك ومماتك لله إذا أنعم الله عليك بالإخلاص ورزقك الإخلاص. فأنت الآن مثلا حاج أو معتمر، تتذكر توحيد إبراهيم وإخلاصه، لأن الإنسان إذا لم ينعم الله عليه بالإخلاص أعمال جليلة وعظيمة لا قيمة لها. مثلا العالم المجاهد المتصدق أو الكريم أعمالهم عظيمة لكنها مردودة. الوقفة الثانية يتذكر الحاج هاجر وابنها. طبعا كل من يقول لا إله إلا الله لابد يمتحنها الله، لابد. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. الله امتحن إبراهيم في نفسه وفي ماله وفي أهله وفي حتى دينه. الملك لما وضع في المنجنيق ألك حاجة يا إبراهيم؟ قال أما إليك فلا، وأما إلى الله فحسبنا الله ونعم الوكيل. يقول الله في سورة العنكبوت: ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. يمتحنك الله في دينه. من الناس من يعبد الله على حرف، فالله يمتحن الإنسان لأنه لا يمكن أن يمكن حتى يمتحن. وإذا امتحن فصبر وثبت رزقه الله التمكين ورزقه الله الذكر الحسن. شوفوا الآن كم بيننا وبين إبراهيم، كم بيننا وبين هاجر، كم بيننا وبين إسماعيل، آلاف السنين، ومع هذا شوفونا الآن نذكرهم. ليش؟ امتحنهم الله فثبتوا نجحوا في الامتحان. فالله سبحانه وتعالى لما تزوج إبراهيم بهاجر غارت سارة زوجته الأولى، وغارت منها لأن لما جاء إسماعيل عليه السلام وكبر يعني هو رضيع بدأ إبراهيم يتعلق به، غارت سارة، فأمر الله إبراهيم أن يهاجر بهاجر وابنها من أرض فلسطين إلى البيت الحرام. وامتحنت هذه الأسرة، أسرة التوحيد، في هذا الأمر، وانتقلوا من الأرض المقدسة في فلسطين بلاد الشام، وهاجر إلى الصحراء، أرض قاحلة، حتى إن صدع بالدعوات عند الصخرات في بطن الوادي، قال: ربي إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. وسبحان الله صحراء لا هواء عليل ولا منظر جميل ولا زروع ولا فيها أنيس ولا فيها جليس، وصحراء. ووضع هذه الأسرة هاجر وابنها معهم شيء قليل، جراب من الطعام وشيء من الماء. ترى ما شرح لهم الموقف، ما قال والله الله أمرني أضعكم في هذا المكان وكذا، ولا. فكانت هاجر تتبعه تقول: يا إبراهيم لمن تتركنا؟ فما يرد عليها. ففي الثالثة قالت: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا الله. معنى كلامها إذن نمتثل أمر الله. ومن هنا التوحيد يقوم على يعني الدين هذا يقوم على التوحيد والتوكل. فالإنسان إذا قوي توكله تعلق قلبه بالله ولم يتعلق بالأسباب. فلما يعني سبحان الله الأسرة المباركة هذه أيقنت وثبتت في هذا الامتحان، وامتحنهم الله سبحانه وتعالى ونجحوا في ذلك أيها الكرام، وتحقق التوحيد، الله أنقذهم، لم ينزل عليهم مطر ولم يرسل لهم أحد يجي ينقذهم، إنما لما قالت: إذن لا يضيعنا الله، إذن نمتثل أمر الله،
فالله سبحانه وتعالى من كان الله معه فمن يخاف. إذا كان الله معك لا تخاف، إذا كان الله عليك من ترجو. فالله سبحانه وتعالى امتحنهم، امتحن هذه الأسرة المباركة في هذا هاجر وابنها. الآن ننتقل للامتحان الثالث. يتذكر الإنسان إسماعيل وامتثاله لأمر الله وطاعته لأبوه. كبر إسماعيل، هو دخل مكة رضيع، والآن وصل بلغ السعي، أصبح يقدر على العمل. قيل إن عمره كان 13 في السن هذا، امتحن في هذا إسماعيل عليه السلام. انتقلت الأسرة الآن، ترى الإنسان يمتحن إنه يهاجر من بلده، يمتحن إبراهيم إنه ترك أسرته في هذا المكان وامتثل أمر الله، والأسرة اللي تربت على طاعة الله وتوحيد الله تعلقت قلبها بالله ولم تتعلق بالأسباب. كبر الامتحان، جاء الامتحان الثالث. الغلام هذا المبارك إسماعيل الله امتحنه بأنه كان طبعا أنا قبل ما ندخل في قصة إسماعيل أنا نسيتها سبحان الله، بس ما عليه نواصل في هذا، وهي نفسها الطريقة. إسماعيل امتحنها الله سبحانه وتعالى بأن الله سبحانه وتعالى أمر أبوه ورأى في المنام أنه يذبحه، رأى في المنام أنه يذبح هذا الغلام. وامتحن الله الأسرة هذه بالعطش. وسبحان الله يا أخوان، لأنها مراحل، امتحنوا بالعطش. ثم بحثت هذه المرأة الضعيفة المسكينة الصالحة، لما نفد الطعام والشراب ذهبت إلى المسعى تسعى تبحث عن الطعام والشراب هي، وأخذت تسعى بين الصفا والمروة، الشوط الأول الثاني، تصعد على الصفا يترأى لها الماء على المروة، تذهب إلى المروة ما تجد ماء ترجع إلى الصفا، ما تيأس ترجع مرة ثانية، تصعد المروة إلى الشوط الثالث الرابع الخامس. جاء الفرج في الشوط السابع. سبحان الله أيها الكرام. طبعا لما جاء الفرج في الشوط السابع سمعت صوت، قالت صح، جاء جبريل دك الأرض من تحت قدم إسماعيل. امتحنوا بالعطش، وهي جرت بين الصفا والمروة تبحث عن سبب، دعت الله سبحانه وتعالى وجاء الفرج من تحت قدم إسماعيل، ولا زال هذا الماء إلى قيام الساعة. هذه كرامة من الله للحجاج، طعام شراب شفاء. ابن عباس لما شرب من ماء زمزم قال اللهم أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، وأسألك شبعا وريا، وأسألك أن تغسل قلبي من خشيتك، بخشيتك، أن الله يرزق قلب خاشع. طبعا سبحان الله أيها الكرام، هذا الامتحان الثاني. أنا لأني الحقيقة أنا دخلت في قصة إسماعيل قبل ما أكمل موضوع هاجر. الآن كبر إسماعيل عليه السلام، جاء الامتحان الثالث، والله امتحنه في ذبح ابنه إبراهيم عليه السلام. الآن نشوف الابن والأب كيف يمتثلون أمر الله، وكيف إن إسماعيل عليه السلام يطيع أبوه ويمتثل أمر الله لما أخبره إن الله يأمره أن يذبحه في المنام. العجيب إن إبراهيم عليه السلام أول شيء نادى ابنه بالبنوة، ما قال يا ولد، قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. ترى الأمر ما هو من عندي، وهذا الشيء الله سبحانه وتعالى أمرني بالذبح. ناداه بالبنوة حتى يهون عليه الأمر، وأيضا بين له أن الأمر هذا ليس من عنده، إن الله اللي أمره بذلك. شوف كيف الابن يرد على الأب، قال يا أبتي افعل ما تؤمر.
افعل ما تؤمر. ثم استعان بالله، قال ستجدني إن شاء الله، أي بحول الله وقوته، وأستعين بالله من الصابرين. لما أسلم إبراهيم عليه السلام وثبت ونجح هو وابنه في هذا الامتحان، قال فلما أسلم وتله للجبين. ترى إبراهيم عليه السلام أخذ ابنه وخرج به من الحرم وذهب به إلى منى، وظهر له الشيطان عند الجمرة الكبرى أول ما ظهر له، ورماه ب7 حصيات وساخ في الأرض الشيطان، والشيطان كرار ما ييأس، وانتقل إلى الجمرة الثانية الوسطى. طلع على الشيطان: يا إبراهيم تذبح ابنك؟ فسبحان الله أيها الكرام رماه ب7 حصيات وساخ في الأرض، وبرضه ما يأس. طلع له في المرة الثالثة عند الجمرة الصغرى اللي هي بداية الرمي، وظهر له قال: يا إبراهيم تذبح ابنك الوحيد، كيف تفعل هذا؟ فرماه ب7 حصيات وساق في الأرض، تقدم إلى مجر الكبش وأضجع ابنه عليه السلام يريد يذبحه. فالله سبحانه وتعالى قال: فلما أسلم الابن والأب امتثل إلى أمر الله جعل الله لهم فرج. أي إنسان، طبعا شوفوا إسماعيل عليه السلام صبر على أمر الله، امتثل لأمر الله، استسلم للقضاء والقدر، ما قال ليش ولا اعترض، استسلم للقضاء والقدر وامتثل وطاع أبوه وامتثل لأمر الله عليه السلام، ففداها الله بذبح عظيم. والله يقول: إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وناديناه يا إبراهيم أن صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين، وفداها الله بذبح عظيم. وشوفوا سبحان الله أيها الكرام، ها نحن الآن نقتدي بأبينا إبراهيم في ذبح الأضاحي ونفدي إسماعيل عليه السلام. إبراهيم عليه السلام امتحنها الله سبحانه وتعالى فامتثل للأمر، والله سبحانه وتعالى جعل له مخرج. ونحن في هذه الأضحية منا من يتهرب عن ذبح هذه الأضحية مع أن عنده قدرة، والله سبحانه وتعالى قال: لا ينال لحومها ولا دماؤها. أنت حينما تذبح هذا الأضحية أو الهدي أن تأكله، أنت المستفيد. الله لا ينال لحومها ولا دماؤها، ولكن ينال التقوى الامتثال والطاعة، لأن التقوى هي فعل الأمر واجتناب النهي. الله أمر إبراهيم بالذبح فأسلم واستسلم هو والابن، ففداهم الله بهذا الذبح العظيم. ونحن لم نؤمر بذبح أبنائنا، إنما أمرنا بذبح هذه الأضاحي وهذا الهدي. وسبحان الله أيها الكرام، جعل الله سبحانه وتعالى قال: فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير، هذا الهدي، وأطعموا أيضا القانع والمعتر. ولن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن ينالها التقوى، الإخلاص والامتثال والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى. بسم الله والله أكبر، اللهم هذا منك ولك. الموقف الرابع والأخير، ثم ندخل في التعليق على أركان الحج، ركني الحج، ونختم بها الحديث. الموقف الرابع موقف نبينا محمد. تذكر الحاج نبينا محمد وقف على الصفا ونادى بطون قريش: يا كعب بن لؤي. فجاءت بطون قريش، كل بطن من بطون قريش يرسل وفد نيابة عنه، حتى اجتمعت بطون قريش عند الصفا. وصعد الرسول صلى الله عليه وسلم فوق الصفا وقال لهم: أرأيتم لو أخبرتكم إن في وراء هذا الوادي خيلا تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقين؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك الكذب. فقال: إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. وسبحان الله انتدب من بين الناس أقرب الناس إليه عمه أبو لهب، هذا الشقي، وقال له: تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟
فأنزل الله فيه سورة يبين كفره وأنه من أصحاب النار بسبب الكلمة هذه، تبا لك سائر اليوم. فالله سبحانه وتعالى أنزل عليه حكم بكفر هذا الآدمي وشقاءه هو وزوجته اللي هي أم جميل، اللي تقول إنها ابنة قائد قريش، لأنها جميلة بنت حرب، هي بنت من بني حرب اللي هم القيادة، قيادة الحرب في قريش في هذا الفخذ. سفيان بن حرب هذولا فخذ في فخوذة مسؤولين عن القيادة، ولهذا كان أبو سفيان في المعارك هو اللي يقود. على كل حال النبي صلى الله عليه وسلم قام لعمه وقال له تب لك سائر اليوم، فأنزل الله في هذا الحكم وهذا بيان شقاء هذا الرجل. ودارت الأيام تقريبا 10 سنوات، ويصعد الرسول صلى الله عليه وسلم فوق الصفا مرة ثانية، لأن أي إنسان يهان في طاعة الله ويدور عليه الوقت إلا ويعزها الله. ويقف الرسول تحت 100,000. تبا لك مرة الأولى، تبا لك سائر اليوم، ويقف تحت 100,000 كلهم يقول ماذا فعل رسول الله، ماذا قال رسول الله. ويصعد فوق الصفا ويكبر 3 الله أكبر الله أكبر. في الحج حجة الوداع الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده نصر عبده وهزم الأحزاب وحده وأنجز وعده. وفعلا أيها الكرام أعزها الله. وشوف كل الناس هم الآن ماذا قال رسول الله، ماذا فعل رسول الله. والأولى الموقف الأول تبا لك سائر اليوم، ما أحد يهان في طاعة الله إلا ويعزها الله. هذا موقف. طبعا تعالوا ندخل في الطواف، ركني الحج. إحنا بنختصرها. طبعا سبق قلنا إن الإحرام أركان الحج 4. الركن الأول الإحرام، والركن في الإحرام هو نية الدخول في النسك. ثانيا واجب الإحرام، لابد كل من يمر من الميقات أن يحرم من الميقات، لأن من واجبات الحج الإحرام من الميقات. ثالثا سننه وأدابه، أول شيء التجرد، ثم الاغتسال سنة مؤكدة، ثم بعد الاغتسال يطيب بدنه ورأسه إذا عنده طيب، ثم بعد ذلك يلبس ملابس الإحرام. المرأة ليس لها ملابس إحرام، إنما تجتنب القفاز والنقاب وقفازين اليدين، ويحرم بعد صلاة. إذا قال لبيك اللهم حج لبيك اللهم عمرة، هذا هو الركن في الإحرام، نية الدخول في النسك، ويدخل في محظورات الإحرام 9، ويلبي بعد ذلك حتى يصل. الآن وصل إلى الحرم. الرسول دخل مكة من أعلاها وخرج من أسفلها، ويدخل الإنسان الحرم من أي باب، من أي مكان تيسر له، يدخل من أي باب، من أي مكان، من الأعلى من الأسفل، من أي جهة. دخل البيت، دخول البيت معروف إنه يقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، دعاء دخول المسجد. وإذا قال اللهم هذا الحرم حرمك والأمن أمنك لا بأس، هو حديث ضعيف لكن هو دعاء يعني ما يضر، ما فيش. بعد ذلك شروط الطواف، هذا الركن الثاني. الركن الثاني في الحج طبعا هو الوقوف بعرفة. وقوف بعرفة هو الركن الثاني، لأن طواف الحج ما يجي إلا يوم العيد. فبالنسبة للعرفة الركن فيها إن الإنسان في الزمان يوم 9، والوقوف بعرفة ركن من أركان الحج. الزمان يوم 9
مقدار الركن لحظة واحدة، إذا دخل عرفة لحظة بس واحدة أدرك الحج. ومن دخلها نهارا الواجب أنه ما يخرج قبل الغروب، ثم بعد غروب الشمس يدفع الحاج. لكن اللي ما وصل عرفة إلا بعد الغروب هو يدرك الحج، لأن الوقوف في عرفة يستمر من الزوال من صلاة الظهر إلى طلوع الفجر. يعني أنا ما وصلت عرفة إلا كذا. هذا الركن الثاني. إذا زمانه يوم 9 من الزوال إلى الفجر، والوجوب فيه ليدخل نهار إلى غروب الشمس. ثم بعد ذلك أيها الكرام، بعد ذلك مكانته معروفة سبق ذكرناها. الطواف وصل الآن الحرم. أول ما يبدأ الطواف الشرط الأول يبدأ من الحجر إلى الحجر، هذا الشرط الأول. تبدأ تستقبل الحجر وتبدأ من الطواف من الحجر إلى الحجر، هذا الشرط الأول. الشرط الثاني النية. إيش تطوف؟ الطواف هذا ركن سنة، هو طواف سنة قدوم إذا كان مفرد ولا قارن، هو ركن، هو نافلة، لأن الطواف ترى عبادة مستقلة يجوز الإتيان بها في غير حج وعمرة. وانت لابس ملابسك بدون ملابس الإحرام تطوف 9 عادي تطوف. الطواف عبادة مستقلة يجوز الإتيان بها في غير حج وعمرة. هو طواف تطوع. أنت الآن هو طواف سنة قدوم، هو طواف وداع، لابد تنوي. إيش النية اللي أنت تنويها؟ النية، هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث تكون مطهر، لأن العلماء اختلفوا في الطهارة في الطواف. الحدث الأكبر هذا متفق عليه، لكن الإشكالية في الوضوء. في أصح قولي العلماء أن الطهارة شرط. ابن عثيمين والشيخ بن تيمية والإمام بن تيمية عليه رحمة الله يقول إنها سنة مستحبة الوضوء. لكن الصحيح كيف تصلي ركعتين؟ كيف تصلي ركعتين بعد نهاية الطواف؟ الصحيح إنه شرط. الصحيح إن الطهارة في الطواف شرط. بعدها يكون 7 أشواط، أن يكون داخل البيت والأروقة طوف من الدور الأول الثاني الثالث. طبعا اللي يطوف من السطوح إذا كان فوق البيت في خلاف، يطوف من السطوح من السطح والبيت أسفل منك في خلاف المسألة فيها. لابد أن يكون أنك تطوف على البيت، تطوف حول البيت، ما تطوف من فوقه. بعد ذلك يكون داخل البيت ستر العورة، أن يكون 7 أشواط الموالاة. إذا احتاج الحاج هو مريض ما يستطيع يجوز ستر العورة. إذا كان الإحرام شفاف خفيف جدا ما يصلح، لابد من ستر العورة شرط. أن يكون البيت عن يسارك، هذه في إشكالية. أحيانا في ناس يرجع القهقري، يعني يرجع على وراء، هذا ما يصلح، لأنه يصبح البيت عن يمينك. لأن أحيانا معك حجاج وترجع وراك كذا وتشوف فين راحوا كذا، ما يصلح. لا تفعل إلا في الحاجة القصوى، يعني الضرورة القصوى. اللي يركب في عربية من الدور الثاني والثالث أحيانا فيها كراسي متظاهرة، تعطي البيت ظهرك، ما يصلح. الولد إذا كان تشيله وهو محرم تحطه على ظهرك مشكلة، لأنه يصبح البيت عن يمينه. إذا بتحطه حطه في عربية ودفه. إذا هو محرم تبغى تشيله، أو تحطه فوق ركبة تدلي رجليه من كذا، يعني أو تشيله بحيث أنه يكون البيت عن لأن الشروط هذه مهمة ترى. هذه شروط الطواف سننه. أول شيء استقبال الحجر، تستقبل الحجر الأسود، تكبر مرة واحدة، تقول أول شوط تقول بسم الله والله أكبر، تسمية في أول شوط بسم الله والله أكبر. عدد التكبيرات في الطواف 8 تكبيرات، يعني آخر شوط لما تنتهي في الشوط السابع تكبر، تصبح كم 8 تكبيرات. بعد ذلك أيها الكرام تقبيل الحجر إذا أمكن، تمسح بيمينك، ماذا إذا عندك عصا ممكن ماذا تشير كالمحيي، وتقول الله أكبر وتكبر وتهلل. قال ثم استقبل الحجر وهلل وكبر. فتكبر أول شيء
بسم الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. بعد ذلك الرمل سنة من سنن الطواف. الرمل هو فوق المشي ودون الجري مع مقاربة الخطى. اللي يجري جريان سريع هذا ما يصلح، اللي يجري جريان سريع، لأنه يقول لك الرمل هو مقاربة الخطى دون الجري وفوق المشي سريع ومع مقاربة الخطى. وهذه سنة ترمل الثلاثة الأشواط. الأولى الاطباع في الطواف، هذا من سنن الطواف الاطباع، كشف العاتق الأيمن وتغطية العاتق الأيسر، هذا للرجال. ويكون في الطواف بعضهم يطبع من الميقات إلى يتحلل يوم العيد هو مطبع، حتى في الصلاة هو مطبع، هذا غلط. الاطباع وقت الطواف فقط. إذا جيت تصلي ركعتين الطواف أو تصلي الفريضة لا بترد الرداء فوق كتفك، لأنه قال لا وليس على عاتق في الصلاة شيء. نهى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يصلي المصلي وليس على عاتقه شيء، تغطي العاتقين أثناء الطواف. طبعا استلام الأركان، تستلم الركن اليماني والحجر الأسود. بالنسبة الإشارة فقط للحجر الأسود، أما الركن اليماني ما يشار له. إن وصلت للركن اليماني وأمكنك تمسحه مع تسمية بسم الله والله أكبر، هذا سنة. ما تيسر لك وأنت بعيد ما تشير له، إنما الإشارة للحجر الأسود، مسح الركن اليماني والحجر الأسود يحط الخطايا حطا. وبعد ذلك أيها الكرام، إذا انتهى من السبع الأشواط، أهم شيء الدعاء، وبخشوع بخضوع، الابتعاد عن الدعاء الجماعي، لأنه قال ادعوا ربكم تضرعا وخفية. أفضل شيء في الطواف الدعاء والذكر، أفضل من قراءة القرآن. في ناس يقرؤون القرآن في الطواف، أفضل شيء في الطواف الدعاء والذكر. ولو قراءة القرآن جائز، لكن خلاف ليش؟ الأولى، الأفضل الدعاء والذكر. تهلل سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر وتدعي، هذا مجمل. تدعي ما بين الركن اليماني والحجر ربنا آتنا في الدنيا حسنة. يبتعد الإنسان عن أذية الحجاج أثناء الطواف. ينتقل بعدها إلى مقام إبراهيم، يصلي ركعتين إن تيسر. الطواف ما في شيء، طواف خفيف جدا، وبإمكانك تصلي ركعتين، هذا سنة. لكن مراعاة العبادة أولى من مراعاة مكانها. أنا أحشر نفسي وسط المطاف المزدحم وأبغى أصلي ركعتين علشان أطبق السنة، فتختل صلاتك كلها، فأنت راعيت المكان وضيعت العبادة. فقال العلماء القاعدة الشرعية مراعاة العبادة أولى من مكانها. صلي في أي مكان، صلي في أي مكان، لأن هذه سنة. تبتعد كل ما تصلي في مكان تستطيع تصلي ركعتين الطواف. أي طواف، إن كان حج إفاضة، وإن كان للعمرة، وإن كان للوداع، وإن كان نافلة، تطوف نافلة 7 أشواط، كل طواف له ركعتين. تقرأ في الركعة الأولى الفاتحة وقل يا أيها الكافرون، وتجهرها، ما هو جهر عالي جدا، جهر بسيط، سنة إنك تجهرها قليلا. وتقرأ في الركعة الثانية الفاتحة وقل هو الله أحد، ما تطول في الصلاة هذه، وما تدعي بعدها، ما في دعاء. بعد ذلك تنتقل إلى ماء زمزم، تشرب، تتضلع وتحط على رأسك منه، هذا ماء شفاء. وكما سمعتم دعاء ابن عباس: أسألك علم نافع، رزق واسع، شفاء من كل داء، شبعا وريا، واملأ قلبي من خشيتك. بعد ذلك تنتقل إلى المسعى. أول شرط في المسعى، أول شرط فيه أن يكون بعد طواف. السعي لا يجوز الاتيان به مستقلا، بخلاف الطواف. الطواف ممكن تجيبه، لا أنت حاج ولا أنت معتمر ولا شيء، عبادة مستقلة تجيبها 7 أشواط صلي ركعتين. لكن السعي شرطه أن يكون بعد طواف إلا يوم العيد. رخص الرسول إن الإنسان قال سعيت قبل ما أطوف، لم أشعر، في بعض الروايات لم أشعر، سعيت قبل ما أطوف، قال افعل ولا حرج.
فرخص يوم العيد. ولا الأصل إن السعي لابد يأتي بعد طواف، يعني اللي يسعى في العمرة أو في طواف القدوم كذا قبل ذا هذا فيه. ليش جعل الطواف أول ما تدخل؟ لأنه قال تحية البيت الطواف. هذا اللي جاي محرم، اللي جاي محرم أنت داخل البيت، إذا دخلت البيت ما تجلس تصلي ركعتين، أنت محرم أول ما تبدأ بتطوف. لكن إذا أنت ما أنت محرم ودك تصلي ركعتين ودك تطوف، هذا خيار. تحية البيت الطواف هذا المقصود به إذا كنت متلبس بالحج والعمرة. أول ما تدخل ما في فريضة ولا شيء، لا تصلي تحية المسجد، تحية البيت الطواف، تطوف. فأول شرط في الطواف السعي أن يكون بعد طواف، هذا واحد، إلا يوم العيد. اثنين، لا يشترط له طهارة. السعي ما يشترط له طهارة. أن يكون 7 أشواط، تبدأ من الصفا إلى المروة، هذا شوط، ومن المروة إلى الصفا، هذا الشوط الثاني. ترى في حجاج يطوف 14 شوط، يجعلها من الصفا إلى المروة، من المروة إلى الصفا شوط. والله العام عدة سنوات هم يجون يستفتون يقول إنه طاف 14 شوط. طبعا الطواف السعي من الصفا إلى المروة، ومن المروة إلى الصفا، هذا الشوط الثاني. و7 أشواط، لابد تكون 7 أشواط، لا يشترط طهارة. الموالاة إذا احتاج المريض في السعي إنه يجلس يجوز. هذا مجمل أحكام السعي. السعي بين الميلين في بطن الوادي. تقول صفية بنت شيبة رأيت الرسول يسعى بين الميلين، هذا خاص بالرجال، ميلين الأخضرين اللي في بطن الوادي. رأيت الرسول يسعى سعيا شديدا حتى إن إزاره يلتف بين ركبتيه من شدة السعي. وقال إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا. إحنا ليش نسعى؟ أول من سعى في هذا المكان هاجر، أول من سعى بين الصفا والمروة هاجر، وهي كانت تسعى كما سمعتم تبحث عن الطعام والشراب. لكن إحنا ليش نسعى نطلب المغفرة والرحمة، نطلب الجنة، نستعيذ بالله من النار، صحة الأبدان. وبين الميلين رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم. وأول ما تبدأ بالصفا تقول إن الصفا والمروة، وتهلل 3. إذا صعدت الصفا تستقبل البيت وتقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ابن تيمية عليه رحمة الله ذكر في كتابه العمدة إن الإنسان إذا كان يعتمر وعنده وقت ما في زحام يكبر 9 تكبيرات، لأنك لما تكبر 3 ثم تهلل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لا إله إلا الله وحده نصر عبده، تهلل هذه المرة الأولى تدعي، ثم مرة ثانية ترجع وتكبر 3. لكن في حديث جابر إنه قال إنه كبر 3 وهلل مرة واحدة ودعا. لكن إذا تبغى تطول ترى بعض في العمرة ممكن يأخذ ساعة في الصفا بين الصفا والمروة، ساعة كاملة. على كل حال هذا مجمل أحكام السعي. إحنا يقول لك ما من مهموم ولا مكروب ولا محزون يسعى بين الصفا والمروة في حاجة إلا قضى الله حاجته. ختاما أختم حديثي ب3 مواقف في الطواف وفي السعي. الموقف الأول تسمية الحجر الأسود بالحجر الأسعد، هذه تسمية بدعية ما في شيء اسمه الحجر الأسود. الأمر الثاني الموقف الأول في هذا الحجر لا ينفع ولا يضر. وقف عنده عمر قال والله إني أعلم إنك لا تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت الرسول يقبلك ما قبلت. ترى في حجاج مسح بأستار الكعبة ويتمسح في مقام إبراهيم، هذا غلط. النافع والضار هو الله وحده، ولولا أن الله إحنا نتمسح في الحجر الأسود امتثال لأمر الله واتباع لهدي الرسول. ولهذا شوف إذا استلمت الحجر تقول اللهم إيمانا بك يا رب وتصديقا بكتابك واتباع لسنة نبيك. فإن تمسح اتباع، ما وتعتقد انه بينفعك وتتبرك به وتمسح بيدك كذا
تشرب الماء، والله أثناء المطر يحط الكوب كذا ويمتلي من الماء الأزرق كذا ويشربه، تبرك، ويجيب لك المرض يا ابن الحلال، ولا في بركة ولا شيء. البركة من الله وحده. هذا الفائدة الأولى. الفائدة الثانية، الحجر الأسود ورد صح، حسن الألباني، حسن إن الحجر نزل من الجنة، وإن أبيض من الثلج وسودته خطايا بني آدم. هذا حجر وسودته خطايا بني آدم. لكن سبحان الله أيها الكرام، قلوبنا اسودت بالمعاصي. قلبك أهم شيء، ما يقول قلبه أسود من المعاصي. إذا بيض القلب بالتوحيد بالطاعات نور الله قلبك وجهك. وإذا اسود القلب بالمعاصي لابد يسعى الإنسان في تطهيره. آخر درس سمعتموه إن هاجر كانت تبحث عن الطعام والشراب، وإحنا نبحث عن مغفرة. فيها تعليقات أخرى لكن نكتفي بهذا القدر. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم، اللهم يا مالك الملك، يا مالك الملك، يا مالك الملك، الملك ملكك، الحكم حكمك، الخلق خلقك، الأمر أمرك، ما شئت كان، ما لم تشاء لم يكن. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. أنت الخالق ونحن المخلوقين، أنت الرازق ونحن المرزوقين، أنت الرب ونحن العبيد. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام في هذه الساعة المباركة لنا ولأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم. اللهم إنا نسألك لنا ولهم جميعا وجميع المسلمين رحمة من عندك. اللهم هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تيسر بها أمورنا، وتيسر لنا بها الخير أينما اتجهنا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تدخلنا بها الجنة وتنجينا بها من النار. هب لنا رحمة من عندك توجب لنا بها حسن الخاتمة، تشفي بها أرواحنا من الهموم والغموم والأحزان، تشفي بها أبداننا من الأوجاع والأسقام والأمراض. بارك لنا في بقية هذا الشهر، وبارك لنا في 10 ذي الحجة، وبلغنا إياها بعفوك ومعافاتك. من كان حاجا منا فنسألك أن تجعل حجنا وإياه مبرورا، وسعينا مشكورا، وذنبنا مغفورا. واكتب لنا في هذا الحج وفي هذه الأيام أوفر الحظ والنصيب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.